خمس شغلات لازم تسويهن بالمشاية. اولا، من تكمل معدة، تشرب مي وتكمل معدتها، لا تشمرها بالشارع. اذا ما لقيت حاوية، عقدها بهذا الشكل وخليها بجيبك، فالدقيقة راح تلقى حاوية. النقطة الثانية، ماكو داعي تخلي الأكل على الرصيف أو تخليه بالشارع أو وين ما كان. انت اذا جوعان اخذ اكل، مو جوعان لا تاخذ وتنجبر بعدين توقف على النص وتخليه بالطريق. النقطة الثالثة، لا تمشي وي اكثر من شخص، راح تخلصها ضحك وسوالف، ممكن غيبة، واحنا عندنا مصيبة. النقطة الرابعة، عيش المصيبة وتذكر السيدة زينب عليه السلام وما جرى على عيال الحسين عليه السلام. والنقطة الخامسة والأخيرة، إذا قال المؤذن الله.